حد يعرف ليه لما بنحط البيضة هنا بتطلع لفوق وما بنحطها هنا بتنزل لتحت مع ان الكوبايتين ميه؟ اول حاجه هتيجي في دماغك ان البيضه اللي هنا بايظه والبيضه اللي هنا سليمه، والكلام ده مش صحيح. معنى الكلام ده لو احنا بدلنا البيض، شلنا البيضه دي وطلعنا البيضه التانيه حطيناها هنا وحطينا دي هنا، برضو البيضة اللي هنا طلعت لفوق والبيضة اللي هنا نزلت لتحت. حد يعرف الكلام ده بيحصل ليه؟ في حد ممكن يقول لك المشكلة برضو في البيضة. هقول لك لا، تعال نشيل البيضة خالص من هنا ونشيل البيضة من هنا. هنجيب ليمونة، لو حطينا الليمونة هنا بتنزل لتحت عادي. طيب لو شلنا نفس الليمونة وحطيناها هنا بتطلع لفوق. اللي يعرف الكلام ده بيحصل ليه يكتب في التعليقات. شايفين المنظر اللي قدامكم ده بيتعمل ازاي؟ هتجيب كوبايه ميه وبعدين تحط عليها اي لون طعام. حاول ان انت تحط لون احمر مثلا ولا حاجه، حط نقطتين مثلا. هتقلب لون الطعام كويس زي ما انتم شايفين كده، وبعد كده هتجيب شويه زيت وتحطهم فوق بالمنظر ده. بعد كده هتحط حبوب فيتامين سي الفواره واتفرج على المنظر اللي هيحصل. قرب كده، هتحط بقى الحبوب كده، اتفرج على المنظر. اصبر بقى واتفرج على المنظر اللي هيحصل دلوقتي. دي حمم بركانيه بتتعمل بشكل لذيذ، حاجه كده تفاعل بسيط جدا. لو عجبتك الفكره جربها عندك وقول لنا عرفت تعملها ولا لا. بس اهم حاجه ما تنساش تعمل لايك وفولو علشان التجربه الجايه اغرب. يلا سلام.